السلام عليكم اخويا. حنا خويا اليوم 6 ايام وحنا باش تهدمنا، وحنا كنباتو في الزنقه وشوف الحاله كيفاش دايره. انا مرت نفسانيا ما نكذبش عليك، لحقاش تدمرت، حيت انا تدمرت في الحريق. ما بين الحريق والهديم 12 يوم وباقا كنعيش في الزنقه. وهاد الهديم اللي هدمونا يعني ما علمونا ما والو. انا كندير الحليب لولادي كيما سبق لي وقلت، يعني ما علموك ما والو، جاو هدموا لك وشدك بالقوه، خرجتك بالقوه من دارك باش هما يهدموا ليك، وما كتسولي وما كيجاوبوك ما والو. كيعطوكش واحد الوقت ولا يكلموك ولا يحدوك، لا كيريبوا. وشاد ليا ولدي من طيروا داروا في السطافيط باش يريبوا على خاطرهم. المهم انا تكرفسوا عليا بزاف، انا الوحيده اللي تكرفت بزاف. علاش؟ حوايجي كل ملي كنكسب مشاو ليا تهدموا، وانا باقا في داري وكيتهدموا. فراشي كلشي مشى، حاله مدنيه لا كارت كلشي مشى، اقسم لك بالله. ودابا كنباتوا في الزنقه منا الله سبحانه، والحشرات والحيوان نتوما عارفين لان في الخلا لا من يعرفك ولا شي واحد. حنا وهاد الجيران ديالنا كلشي مكرفص، هما هدموا داروا المهمه ديالهم ومشاو بحالهم، ما بقاوش عرفوك. ولكن كاين الله سبحانه هو اللي كيشوف فينا. انا تكرفصت ما نكذبش لكم، مريضه فيا الكلاوي وفيا القواط وفقر الدم، وتحرقت وزيدكم في الله، ما عاتب حتى شي واحد. وانا وعاود ريبوا لي، وانا ارضي وارض ولا جدودي وارض وبلادي هذه وما عنديش فين نمشي، وملك وسوله ليا انا من هنا وهكاك وهدموا ليا. تكرفسوا عليا واحد تكرفس الله اللي عالم بها. تصور كلشي مشى، لا الحوايج ولا فراش. انتم شفتوا الكفريت كلشي مشى، داكشي اللي خدموا راجل 24 عام تهدم في دقيقه. علاش؟ واش حنا يهود؟ حنا راه مسلمين. حاشا سيدنا واش يبغي هادشي؟ ما يبغيش المواطن ديالو كيتعذب بحال هاد العذاب. علاش حنا مواطنين؟ ما بغيتوناش وبغيتو البلاد مرحبا، غيديروا معنا الشحل. دابا ملي كتهضري معاه ما كيعطيكش بحال شي حشره، ما كيسوقش ليك والو. شادين لك القوه اللي تقويت جمعات عليا انا، الناس كيشهدوا بزاف. يعني تهدم وانت دار كتشوفي فيها تهدمات على خاطر الوحيد اللي تضريت في حويجاتي. اقسم لك بالله ما عندي غير هاد الكويش هادي وكاش اخرى كلشي دكدك. ماكينه 89,000 ريال واخرى 30,000 ريال راها، وما الزاج بلا ما نهضروا عليه. شكون هاد الوليد راه صورها راه كلها مزوطه، ما عنده باش يقرا. دابا هاد الولد باش يقرا اقسم لك بالله والشكوى الله سبحانه. احنا كنطالبوا من هاد المسؤولين ومن سلاله الملك نصر الله والله يشافيه، كيبغيش الدمار لبلادو. حاشا لله واش يبغينا ندمروا، يعطينا حل ونسكنوا. لحقاش حنا هنا غادي نبقاو كيجيبوا لنا غير الناس الماكله. اقسم لك بالله حانوت مطرق كان ما يديرش ديال الماء، ما عنديش شي حاجه الماكله قليله. شكون اللي غادي يخدم؟ انا اللي كنخدم وانا اللي كنخدم عيانه. اقسم لك بالله انا مسدود ما عنديش واش نخدم. اقسم لك بالله الا ما انا بنت البلاد وليت ماشي بنت البلاد، وليت برانيه على بلادي. وانا خويا كنخاف بزاف وكنعس انا ولادي، وباقي الولاد غيجيو 3 الاولاد عزاره غادي يتكون وانا كنتسكى كيما ديك السيده كنخاف. ودابا كيتسكى راجلي هنا ولادي هنا. اقسم لك بالله كيديروا لنا غير فطور الجواد والغدا ولا شورى ربي عالم، كنضلوا على في كاملين حنايا مساكن. ما كاينش اللي غير محسنين. اقسم لك بالله هذا اللي يخدم مسكين تدمر. واش هذا باقي عاد غادي يبدا من البدايه؟ صافي دار فشل. اقسم لك بالله لا فشل، وما كاينش اللي يعاونك وما كاينش اللي كيشوفك غير الله سبحانه. انا كنطلب من جلاله الملك نصر الله وخلي لي وليداتو مولاي الحسن ولا خديجه اللي يشوف من حالتنا ومن حاله هاد المواطنين كاملين. لحقاش حنا كنتسناوه حيت عارفين ما غيلوحناش وما غيفوتناش، وفي اقرب وقت غادي يجي عندنا. حنا ما عندناش شي واحد، عندنا الله سبحانه ومالكنا نصر الله عزيز اللي كنموت عليه. انا اقسم لك بالله لا كنتسطى عليه، كنسمعو غير هذه كنموت عليه. اقسم لك بالله بلا حتى حاجه كنموت عليه وعزيز عليا، حيت كيدير عدل كيعطي العدل. اما داك اللي يجيب ليا وتكرفس عليا انا ما نسمحش ليه حتى عند الله. انا كلشي حالتي في الاول سول الناس كيفاش طحت في التجره وفي الجو كنت حامله انا وطاح لي بنادم ما عاتبتوش والله ما عاتبتو. وتما راه الجدرميه وراه البوليس والقوه كلشي مجموع الخليفه كلشي في خبارات. هذا اللي كنقول هذا الهضره. ولدي بنت تنقول ما عطيوني غير ولدي
عطوني ولدي ما داير والو 19 عام، شنو غيدير لكم؟ مخبوط في الطافيط باش يحسبوه تبارك الله مفورمي، قالوا غيدير شي حاجه ما دار مسكين والو، هو غير جاي يطل حتى غير الكيف ديالو عطيه الماكله حتى شدوه. راه رميت الفيديو ديالهم. بغيت غير نعرف، ما تحاورتوا، ما سولتونا، ما كلمتونا، ما قلتوا حتى كلمتين تحسوا علينا. علاش غادي تطيحوا علينا؟ واش حنا اسرائيل؟ ماشي اسرائيل، ملي كنا ساكنين انا 6 سنين وانا ساكنه، 6 سنين فين كنتو؟ كنضرب الحاج مدمره وتنخرج من 10 الصباح، اقسم لك بالله واد ولد مكرفص معايا بالعنوس، يا خويا 19 الليل حتى نجي انا طالب الخبز يجي ورجلي قداش وهاكو كندير. علاش حرق كتافي خدامه بدراعي اللي قسم الله كنجيبو ياك وكنجيبو. تحرقت ما بقاتش عندي معلقه وديت كفوفي الله، ما كاينش اللي عاوني حتى شي واحد. السلطه راه درت المحضر ديالو، ما نكذبش عليك، حرقني وقال لي سيري بحالك. لا تحرقت، ما عرفتش شكون تحرقت، ملي هدموا ليا وكنت زعما تنشكي ليه، شكو والله قلت له خويا انا عاد تحرقت، انت ماشي بحالي وانا مجموعه فيه خليها القرا وبيت انا ولادي. واش الثلاجه طاحت؟ واش اخويا انت شتي كلشي بعينك؟ دابا انا عندي باش نشري ماكينه ولا عاد نبدا انا اللي كنصور اللي كنصوروا وعارف كورونا تيقول لك كورونا جلسوا فين غنمشيو؟ ودابا نتوما اللي كتخرجوا كورونا باش نتعادوا. قلتوا مرض كاين ديال كورونا التزمنا وجلسنا في رمضان 3 شهور وحنا جالسين. شكون اللي عرفك؟ شكون دق عليك؟ شكون عطاك شي حاجه كليتيها لشي وليداتك؟ خرج كيبيع البيض، اقسم لك بالله وعمره ما باع البيض وباع البيض باش يعيش وليداتو. كذب الكذاب اخويا واش غادي يدقوا عليك؟ انا نقول كلمه الاخيره يشوفوا بالحالي وحال هاد الناس جيراني كاملين حنا سوا وكنعيشوا بالزنقه وكنتجمعوا، واللي جاب لي واحد شي حاجه كناكلوها مجموعين واحد واخا ما عندناش، ومن الزنقه ما كنفوتوش بعضياتنا باش تعرف التضامن ديال هاد الناس. اللي جابنا شي قصريه كنتجمعوا عليها كاملين، حنا ما عندناش باش نخدموا اقسم لك بالله. دابا هاد الولد مسكين هاد الوليدات هو تكرفص معايا وتيقول لي هو غدا قرا ورقه تيقول لي سيري كري. انا باش غنكري؟ انا كون عندي باش نكري ما غتشوفش وجهي، ما عنديش. عطيني باش نكري، عطيني من غدا عطيني نمشي بحالاتي، ما عنديش. ما كاينش الحل، ما كاينش قال لي ما كاينش الحل. قلت له قال لي تهزوا حوايجكم وتمشيو بحالاتكم. فين؟ الله اعلم. علاش وارض من ملكيه ديال جدودي، انا عمريه من هنا عياديه من هنا ونتكرفص؟ لا، وكون ما بغيش يتكرفصوا. انا كنطلب من جمال الله وجلاله الملك يشوف من حالتنا، نصره الله وايده وطول لي ربي العمر ديالو. عاش الملك، عاش الملك. إلا عجبكم الفيديو ما تنساوش الاشتراك والضغط على الجرس باش يوصلكم الجديد.